من جديد تحية لكل متابعينا ومشاهدينا. تأهل منتخب الإمارات لكرة القدم لكأس العالم للناشئين في قطر 2025 أثر صعوده إلى الدور ربع النهائي من كأس آسيا تحت 17 سنة. للحديث عن هالموضوع معنا الزميل العزيز المعلق الرياضي المحجوب الزاكي. تحيات للزميل محجوب. اهلا وسهلا استاذ عمر، مرحبا بجميع عشاق كره القدم مره اخرى في حدث تاريخي. استاذ عمر، كما يعرف الجميع، تاهل المنتخب الناشئين لاقل من 17 سنه بالامس رغم تعادله امام المنتخب الفيتنامي بهدف لمثله بعد فوزه في المباراه الثانيه امام الكونغر الاسترالي بهدفين مقابل لا شيء. هذا التعادل الذي اهله مباشره الى الدور الربع النهائي من كاس اسيا المقامه حاليا في المملكه العربيه السعوديه، مباشره الى كاس العالم الذي سيقام بقطر في الاشهر القادمه. فوز، تعادل وتاهل تاريخي للمنتخب الناشئين بقياده مدرب مواطن الكابتن ماجد سالم الذي يشتغل بصمت ويشتغل بدون اي ضجيج. استاذ عمر، هذا الجيل الذي نتمناه ان يعيد كره القدم الاماراتيه الى مكانها الطبيعي. وللاشاره فقط، فهذه المره الثانيه لتاهل المنتخب او مشاركه المنتخب الاماراتي لاقل من 17 سنه بعد مشاركته سنه 2003 في جيل تقدمه انذاك الاسطوره اسماعيل مطر. نتمنى ان يعاود التالق مره اخرى بقياده هذا المدرب المواطن ليقدم مستوى جيد لكره القدم العربيه عامه ولكره القدم الاماراتي خاصه. بكل فخر واعتزاز نبارك لمنتخبنا الوطني الإماراتي تأهله، وإنجاز يسجل بأحرف من نور في سجل الرياضة الإماراتية. شكرا متابعينا، هذه أجمل تحية مني أنا عمر شريقي والمحجوب الزاكي.